تعطيل الدوام يوم الاثنين ويوم الثلاثاء لبعض المحافظات العراقية. اتمنى من كافة المتابعين يحطون لايك للفيديو وتنضم لقناتنا مال التليجرام، رابطه في اول تعليق مثبت على مود تشاهد محافظتك. جميع المراحل ابتدائية، متوسط، اعدادية، دخول شامل، 10 درجات، الحذوفات موجودة عن طريق قناتنا مال يوتيوب، اشترك بيها وانضم لقناتنا مال التليجرام، كافة الاخبار متواجدة بيها. وزارة التربية العراقية تعطل الدوام يوم غد الاثنين بتاريخ المصادف 2023 25/12، كذلك يوم الثلاثاء بتاريخ المصادف 2023 اللي هو 26/12 البعض المحافظات العراقية مناسبة عيد المسيح. كذلك راح اذكر المحافظات، اما بقية المحافظات راح تلقونها عن طريق قناتنا مال التليجرام، انضم لها، اشتركوا بقناتنا وفعل زر الجرس وحط لنا لايك للفيديو. اللي هي كركوك عطلة رسمية، صلاح الدين عطلة رسمية، والموصل عطلة رسمية. أما بقية المحافظات اشتركوا بقناتنا وفعل زر الجرس وحط لنا لايك وانضم لقناتنا مال التليجرام، ودمتم في أمان الله.